هنتكلم عن الريجريشن. الريجريشن ممكن اقول ان هو statistical process for estimating the relationship among variables، وبيتم فيه انك بتعمل mapping للinputs to continuous output. لو فكرت في الريجريشن على انه black box وداخل له الداتا بتاعته x و y، بنسمي الداتا دي training data. الداتا دي معمول لها labeling والاتنين معروفين، فانت عارف الاوتبوت اوريدي. فيبدأ الريجريشن يتعلم من الداتا دي، بحيث بعد كده لو هو جاله داتا جديدة x نوت هو يقدر يعمل لها labeling y نوت. فمثلا ممكن تفكر في الريجريشن ان الانبوت بتاعك كان مجرد الداتا سيت دي، مجموعة النقط اللي معمول لها سكاتر بلوت، والاوتبوت بتاعك هيكون على الجانب التاني ان هو هيكون يتعلم من الداتا دي ويكون حصل على موديل. الموديل هنا كان لاين، اللاين ده هو افضل لاين مثلا يعمل فيتنج للداتا دي، بحيث بعد كده ان انت لو جالك انبوت جديد انت تقدر تعمل له ليبلنج عن طريق ببساطه جدا. لو طالما انت حصلت على اللاين تقدر تعمل بروجيكشن على اللاين، وبالتالي تقدر تحصل على الاوتبوت ببساطه. بمعنى اخر انت عملت ليبلنج للداتا ما كانتش موجوده عندك، وبنقول في الحاله دي ان انت عملت استيميشن، ان انت جالك داتا ما كنتش عارف عنها حاجه وقدرت تعمل استيميشن وتطلع اوتبوت للداتا دي. الانواع اللي هنتكلم عنها في السكشن ده بشكل مبدئي linear regression، والايكويشن بتاعته y equal p naught plus p1x، وفي بتعمل فيتنج للداتا بتاعتك على هيئه لاين. polynomial regression والايكويشن بتاعته y equal p naught plus p1x plus p2x squared plus dot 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 plus pnx to the n، وفي بتعمل فيتنج للداتا بتاعتك على هيئه polynomial. exponential regression والايكويشن بتاعته y equal c e to the ax، وفي بتعمل فيتنج للداتا بتاعتك على هيئه exponential. كل واحد من دول يعتبر مهم، واكوردنج للداتا بتاعتك انت بتستخدم واحد فيهم. في السكشن الجاي هنتكلم لو كان عندك اكتر من one variable، وفي الحاله دي بنسميه multi variable regression. هنبدا كلامنا بالlinear regression، وده طبعا لانه هيكون اسهل حاجه ان انت تعمل فيتنج للداتا دي على هيئه لاين. فزي ما قلنا ان انت كان عندك مثلا داتا بالمنظر ده معمول لها سكاتر بلوت، الانبوت اكس الاوتبوت واي، هتبدا تعمل لها فيتنج على هيئه لاين، يعني تحصل على افضل لاين يعمل فيتنج للداتا دي، بحيث ان هو يديك التوتال ايرور بتاعتك تكون اقل ما يمكن، عشان الاستيميشن اللي انت تطلع بيه في النهايه يكون قريب جدا من الاكشوال فاليو. وانس ان انت حصلت على اللاين بتاعك بيكون معاك المعادله بتاعته او البارامتر بتاعته p نوت و p1، فالمعادله بتاعته y هات بتساوي p نوت plus p1x. واي هات ليه؟ لانه الاستيميتد فاليو مش الاكشوال فاليو. بعد ما حصلت خلاص على اللاين دوت، لو جالك داتا جديده تقدر تعمل لها ليبلنج انت ببساطه او استيميشن وتحصل على الاوتبوت بتاعها. فمثلا للبوينت الجرين دي لو حبيت اشوف الفرق ما بين الاستيميتد فاليو والاكشوال فاليو، استيميتد فاليو هتكون واقعه على اللاين اللي هي بالريد، وساعتها الايرور هيكون هو عباره عن الفرق دوت اللي باللون الاصفر، والايرور هنا عباره عن الواي اي هات ماينس واي اي، الاستيميتد فاليو ماينس الاكشوال فاليو. في النهايه الغرض بتاعي ان انا احصل على اللاين اللي يخلي لي مجموع كل الايرور دي، يعني التوتال ايرور يكون اقل ما يمكن، يعني بمعنى اخر اكون عملت مينيمايزيشن للايرور ده. فعشان ابدا اعمل الاناليسيس بتاعي هوصف الايرور ده على هيئه فانكشن، بنسمي الفانكشنز دي كوست فانكشنز. اول حاجه ممكن تيجي في ذهنك ان انت تقول خلاص الايرور ده هو عباره عن الواي اي هات ماينس الواي اي، واعمل سميشن على كل الاوبزرفيشنز بتاعتك، وبالتالي تبقى انت حصلت على الايرور. في الحاله دي ممكن يكون في بعض الاوبزرفيشنز بتاعتك واي اي هات اكبر من الواي اي، وفي بعض الاوبزرفيشنز الثانيه واي اي كان اكبر من الواي اي هات، وبالتالي لما تيجي تعمل لهم سميشن يطلع لك ايرور قيمته صغيره جدا، في حين ان انت كان عندك ايرور كبير. فبالتالي ان انت تستخدم مجرد واي اي هات ماينس واي اي وتعمل سميشن ده مش ميك سنس. كبديل لكده انت ممكن تستخدم السم اوف ابسوليوت ايرورز، وده هيحل لك مشكله الكانسليشن، وساعتها هيكون الايرور هو عباره عن السميشن للابسوليوت فاليو للواي اي هات ماينس الواي اي. برضه ممكن تستخدم sum of squared errors، ساعتها الايرور بتاعك هيكون عباره عن السميشن للواي اي هات ماينس الواي اي سكوير. في انواع تانية للكوست فانكشنز، ولكن خلينا نركز على الاثنين دول بشكل مبدئي. sum of absolute errors عندها بعض المشاكل. اول حاجه ان هي mathematically and practically harder to deal with، وده معروف. عشان تتعامل مع الابسوليوت فانكشن انت محتاج تعرفها على اكتر من تعريف، وبالتالي لما تيجي تتعامل معاها عاده سواء mathematically او practically بتسبب لك بعض المشاكل. تاني حاجه ان هي not differentiable at the corner، فانت لو عندك absolute function بالمنظر دوت فانت بالتالي عندك كورنر هنا، وعند الكورنر دوت الفانكشن دي not differentiable، لانك لو جيت تبص للليفت سايد هتلاقي ان الفانكشن بتاعتك ليها ديريفاتيف، وفي الرايت سايد تقدر تعمل لها ديريفاتيف، ولكن الديريفاتيف من ناحيه اليمين مش بتساوي الديريفاتيف من ناحيه الشمال، وعشان كده هي عند النقطه دي الكورنر هي not differentiable. طيب هيضرني في ايه ان الفانكشن دي not differentiable؟ ما تنساش ان الفانكشن دي بتمثل ايرور، فانت اكيد متوقع ان الخطوه اللي بعد كده ان انت تعمل مينيمايزيشن للايرور دوت، وعشان تعمل مينيمايزيشن للايرور فانت هتضطر ان انت تعمل ديفرنشيشن تحصل على الكريتيكال
بوينت وبنسمى المينيمم، فبالتالي هيقابلك المشكله دي عند الكورنر، وعشان كده ده بيسبب لك مشكله. تالت حاجة إن هي ambiguous. There may be more than one line that minimize the error. عشان نوضح حاجة زي كده، تخيل إن كان عندك داتا بالمنظر دوت وده السكاتر بلوت بتاعها، فأنت ممكن تفكر إن ده هيكون أفضل لاين بيعمل فيتنج للداتا دي. Indeed هو ده هيكون أفضل لاين لو أنت كنت استخدمت sum of squared error. لو كنت استخدمت sum of absolute error كنت برضه هتحصل على اللاين ده كأفضل لاين، ولكن كنت ممكن برضه تحصل على التو لاينز دول كأفضل لاين. وده ليه؟ لأنك لو جيت تفكر هنا بالنسبة لللاين اللي في النص دوت، هتلاقي ان الديستانس ما بين البوينتس اللي بتبقى فوقيه والبوينتس اللي تحتيه نوعا ما شبه متساويه او متقاربه من بعضها. طيب لو جيت افكر بقى بالنسبه مثلا لللاين اللي فوق، فساعتها هلاقي ان الديستانس للبوينت اللي فوق دي بتكون صغيره، اما الديستانس للبوينت اللي هي اللي بيكون تحت دي كبيره. ولكن ممكن يكون مجموع التو ديستانس دول بالنسبه لللاين اللي في النص بيساوي نفس مجموع الديستانس اللي هو بالنسبه لللاين اللي فوق. ممكن تفكر فيهم على ان دول اتنين متوسطين وهنا واحده صغيره وواحده كبيره، فممكن يكون المجموع ده هنا بيساوي مجموع هنا، وبالتالي الايرور دوت بيساوي الايرور دوت، وساعتها برضو اللاين ده بيعمل مينيمايزيشن للايرور بتاعتك. نفس الارجيومنت ممكن تقوله بالنسبه لللاين اللي تحت، ان هو قريب من البوينتس اللي هي تحته ولكن هو بعيد عن البوينتس اللي هي فوقيه، وبرده في النهايه ممكن يكون مجموع الديستانس دي متساوي مع مجموع الديستانس لللاين اللي في النص. فبالتالي الفانكشن دي امبيجوس، ان انت ممكن تطلع باكتر من اللاين يعمل لك فيتنج للداتا بتاعتك وكلهم بيدوك نفس الاماونت اوف التوتال ايرور. عشان الثلاث اسباب دول احنا عاده بنتجنب التعامل مع الابسوليوت ايرور. بعد ما شفنا مشاكل sum of absolute error هنلجأ ان احنا نتعامل مع sum of squared error. فالايكويشن بتاعتي E equals summation yi hat minus yi squared. بعد كده هبدأ افك ال yi hat ب b naught plus b1 xi. زي ما قلنا التارجت بتاعي ان انا اعمل minimization للايرور دوت، وعشان اعمل minimization للايرور فهلجأ ان انا استخدم differentiation. فبالتالي partial e partial b naught equals 0 و partial e partial b1 equals 0 عشان احصل على critical points. وده هيؤدي إلى two equations, two unknown b0 و b1 solve to get b0 and b1 for minimum. once ان انت حصلت على b0 و b1 تقدر تعوض في المعادلة بتاعتك ان y hat بتساوي b0 plus b1x. فاللي حصل هنا ان انا كنت عايز احصل على critical points ومنها احصل على المينيمم. عشان احصل على critical point بخلي الفيرست derivative بتاعتي تساوي 0. هنا انا بتعامل مع function of several variables b0 و b1 وعشان كده استخدمت partial derivative. حاجة برضو لازم تلاحظها ان ال variables في equation ال e هو b0 و b1، فبالتالي الايرور هي function of b0 و b1 في حين ان xi و yi دول الاوبزرفيشنز بتاعتك، فبالتالي هم معروفين. خلي بالك ان التو equations هنا بيمثلوا linear system، وده نتيجه لانك عندك تو equations في تو unknowns b0 و b1 والديجري بتاعت b0 و b1 من الدرجه الاولى. ليه من الدرجه الاولى؟ لان لو رجعت للمعادله الاصليه وفكيت السكوير دوت هتلاقي ان انت حصلت على terms فيها b0 سكوير و b1 سكوير. لما تبدا تعمل differentiation هتلاقي ان الديجري بتاعت b0 و b1 بعد ما كانت 2 بقت 1، وبالتالي التو equations اللي انت هتحصل عليهم دول هتكون الديجري بتاعتهم 1، وبالتالي هيبقى linear system. فانت متوقع ان linear algebra is involved here. فلو حابب احل المشكله دي مباشره احل التو equations دول مع بعض واحصل على البي نوت والبي 1 وابقى بالتالي حليت المشكله بتاعتي. ولكن خلينا نفكر لابعد من كده. تخيل ان كان عندك نفس السيتويشنز ولكن عدد الانونز عندك كان كتير جدا. فمثلا بدل ما كان بي نوت وبي 1 تخيل ان كان عندك مليون انون. ففي الحاله دي كان هيكون عندك مليون equations مليون unknowns وتضطر ان انت تحلهم مع بعض عشان تحصل على المينيمم. فبالتالي الكمبيوتيشنز اللي انت هتحتاجها هتكون كبيره جدا لو انت حليت المعادلات دي مع بعض بطريقه تقليديه، وده مش اللي احنا هنعمله. عشان نحل المشكله دي in general لو كان عندنا variables كتيره او عدد من unknowns كتيره في efficient algorithm ممكن استخدمه عشان احل المشكله دي والكمبيوتيشنز بتاعتي تكون قليله. فبالتالي الخطوه الجايه بتاعتنا هتكون ان احنا نتعلم الجريدينت ديسنت الجوريزم، لان هو ده هيكون الافيشنت الجوريزم اللي يقدر يتعامل مع المشكله دي لو عدد الفاريبلز بتاعتك كان كبير. حاجه تانية برضو عايزك تاخد بالك منها، الايرور فانكشن اللي احنا مستخدمينها هنا بعد ما عملنا لها ديفرنشيشن وخليت البارشال اي بارشال بي نوت ايكوال 0 وبارشال اي بارشال بي 1 ايكوال 0 عشان تحصل على الكريتيكال بوينت. الكريتيكال بوينت دي ممكن تكون مينيما او ماكسيما او حتى سادل بوينت، والسادل بوينت دي هي البوينت اللي بتكون مينيما in one direction وماكسيما in another direction. فبالتالي انت لازم تعمل التيست او السكند ديريفيتيف تيست عشان تعرف البوينت دي هيكون نوعها ايه، مينيما ولا ماكسيما ولا سادل بوينت. في الحاله دي لو جيت تعمل السكند ديريفيتيف تيست هيكون صعب شويه ولكن هتطلع لك في النهايه ان هي مينيما. فانت لو حابب تعملها مفيش مشكله، ولكن I guarantee to you ان هي هتكون مينيما في النهايه. في الفيديو الجاي هنتكلم عن بعض الحاجات اللي لازم تاخدها في الاعتبار اثناء تعاملك مع السم اوف سكويرد ايرور. See you there.